السلام. في هاد la vidéo غادي نشوفو les tableaux de signe ديال les fonctions. Alors قبل ما نبداو كنعرفو بلي ال moins في ال moins هو ال plus، وال plus في ال plus هو ال plus، وإلا كانت le signe différent كيكون عندنا ال moins. D'accord, donc إلا كان le même signe كيكون عندنا ال plus، إلا كان عندنا le signe différent كيكون عندنا ال moins. Parfait. دابا نجي نشوفو une fonction f de x égale x moins 1 مضروبة في x plus 1. F de 1 هنايا 0، f de moins 1 هي 0. OK, donc هنايا كنجيو كنشوفو tableau de signe ديال x moins 1 و x plus 1 كل واحد بوحدهم. Moins 1، 1، plus l'infini. هنايا نديرو البلايص فين كيتانولاو وفين كتكانولا f de x. D'accord, x moins 1 كيتانولا لنا في الواحد و x plus 1 كيتانولا في moins 1. هنا غادي نشوفو باللي يا كتفوت ال un في x moins 1 كيكون داكشي positif، و de la même manière كنعرفو فين كيكون positif كيكون négatif. هنا غادي نشوفو le signe في le signe، الا كان le même signe راه positif، الا كان différent signe راه négatif. و le graphe ديالنا غادي يكون بحال هكا، juste pour information، غادي يهبط وغادي يعاود يطلع، يكون négatif لتحت و positif الفوق. Parfait. هنايا نجي نشوفو الا كانت f de x ال produit ديال بزاف ديال les fonctions g، h، z، whatever، ال produit ديال بزاف ديال les fonctions، le tableau de signe ديالها غادي يكون دائما نقدروا نديدويوه من le tableau de signe ديال les fonctions الاخرين. دائما كنمشيو بالقاعده ديال négatif و négatif يعطيونا positif، positif و positif يعطيونا positif، و négatif و positif يعطيونا négatif. Parfait. هنا نشوفو un exemple concret: x plus 1 هنا x moins 1. هنا la fonction elle n'est pas définie في le 1. غادي نمشيو نديرو le tableau de signe ديال x plus 1 و x moins 1. هنايا les éléments ديال x، x من moins l'infini plus l'infini، moins 1، 1، غادي تانولي لنا x plus 1 في moins 1، و x moins 1 غادي تانولي لنا في le 1. هنايا les signes ديالهم، donc le produit ديال les signes، غادي نمشيو ال moins مع ال moins هو ال plus، ال moins مع ال plus هو ال moins، et cetera. غادي نديدويو le signe. اجي نشوفو دابا la règle générale. Alors الا كانت القضيه triviale، زعما ساهله وباينه، زعما la fonction باينه بزاف، كنشوفو مثلا الا كانت x carré moins 1، هذه متطابقه مع هي x plus 1 x moins 1، كنعرفوها directement فين كتانولا وكنديرو tableau de signe ديال ال produit ديالهم. Sinon الا كانت fonction عاديه كنمشيو كنريزوليو f de x égale 0. هاد l'équation هادي كنلقاو les x اللي كي سولفيوها هما les x 1، x 2 مثلا، كنمشيو كنعرفو غادي تانولا ولا ما غاديش ديفيني في ديك x 1 و x 2، وغادي نشوفو des éléments في دوك les intervalles اللي ما باينينش لنا. مثلا ناخدو un élément مثلا 0 ما بين x 1 و x 2، الا لقيناها positive غنديرو positif تما. المهم le signe غادي يكون دائما le même entre دوك les éléments. نشوفو un autre exemple. هنايا f de x égale x au carré moins 1 على x. Donc هنايا عندنا 1 sur x، x moins 1، x plus 1، كاينه تما متطابقه ما كنفرقوها. Alors هنايا D de f باين عندنا هي R étoile حيت عندنا x لتحت. غادي نديرو le tableau de signe ديال كاع هاد les fonctions هادي. 1 sur x، عندنا les éléments distingués هما moins 1 و 0 و 1. ال moins 1 و 1 كي انولينا من الفوق، و ال zéro il n'est pas défini في l'ensemble de définition ديال 1 sur x و ديال f en général. Alors هنايا غادي نشوفو exactement شنو هما les signes ديال كل واحد. هنايا بالنسبه ل 1 sur x راه هما les signes ديال x عاديين، ال moins 1 بحال اللي شفنا قبيله، ال x plus 1 حتى هي بحال اللي شفنا قبيله، وغادي نديرو ال produit ديال les signes مع بعضياتهم. نشوفو واحد la remarque صغيره، ما يجيبش لكم الله parfois الا لقيتو les éléments اللي كانوليو واحد la fonction بلي راه le signe غادي يكون différent une fois غادي يفوت ال zéro. مثلا x au carré راه كتجي غير كتقيس ال zéro كتعاود تطلع، كتبقى دائما positif. Donc حضيو راسكم من هاد القضيه، راه ماشي حيت لقيتو les éléments اللي فيهم ال zéro que صافي تبقاو ديروا le signe opposé في les deux côtés. نشوفو un exemple واحد اخر: f de x égale 2 x plus 3 fois x moins 1. هنايا ال f 0 شنو هي؟ هي moins 3 sur 2، و ال 1 غادي نلقاو هنايا le tableau de signe moins 3 sur 2 ولا 1. صافي، هاد المره ما نديروش ال produit ديال كل واحد، غادي نمشيو نيشان نحطو f de x. D'accord, غادي نشوفو دابا un élément entre ال 1 و ال moins 3 sur 2 هو ال zéro، كنلقاوه positif. عاوتاني خدينا f de 5 لقيناها positif. غناخدو دابا f ديال moins 5، شنو غادي نلقاوها؟ Moins 10 plus 3، هادي بوحدها راه moins 7، وعندنا تما moins 6، donc moins مع ال moins تما راه ال plus، donc باين le tableau de signe. Alors باش نبسطو la règle شويه، كنمشيو دائما كنديرو f de x égale 0، كنحاولو نلقاو les x 1، x 2، x 3 اللي كي. كيسولفيو هاد l'équation هادي، quel que soit le nombre de solutions. كنمشيو كنلقاوها فين كتانيولا ولا ما كديفيناش، وكناخدو des éléments entre دوك les x1 x2 x3 وهذا، وكنعرفو le signe ديال كل intervalle بوحدو. هادشي اللي كاين في هاد la vidéo. À la vidéo prochaine.